ثار بلد، ثار بلد، ثار بلد، ثار بلد. يا اخي، ما تقول عالم نايمه، ما تقول اطفال نايمين. يا اخي، شوي راعي الذوق العام. وبعدين المدام نايمه، يا اخي استر عليه. لابس جفت شعر بلا. ها حبيبتي، ها عين. لا لا، هسه احل الموضوع وادخل لك. هسه اطرد هذا التافه وتنامين رغد، ماكو اي مشكله. شخصية وانشار بلا. هسه اطرده، ما اليوم، اوامرك اوامرك. خلاص، انتهى الموضوع، انتهى الموضوع. مسح وسحل شعر بلا. بس لحظه، بس لحظه، بس لحظه حبيبتي، بس لحظه. انت ايش تقصد انت؟ منو قصدك هذا؟ ها؟ من الخواف؟ والله العظيم انا يوميا اسحلها سحل. مو عليك حبيبتي، انا ويا هذا التافه دا احكي زين. يوميا اموت، اطيح حظك انت وياها. دا احكي ويا هذا التافه. حبيبتي، اليوم تنامين رغد، خلص انتهى الموضوع. شعر بلد، شعر بلا. ظلوا فايخين ومن يجيب الزبد بعد؟ خرب حظ ليتك ما شاف راحه. لو الله خالقني احلام ولا هاي العيشه. انه هذا العذاب يسكني، اسميه تلقاني زباله. وين الزباله؟ لك على من زباله؟ على من؟ مرتك. ايش بيها مرتي؟ خلي تطلع لي الزباله بسرعه. يا اخي، احنا لو عندنا زباله كان حطيناها برا. يا اخي، شويه صوتكم، راعي الذوق العام. طبكم مرض، اي والله. شوف من يشيل طحين خلا طحين طحين. الو، ها حبيبي. لا حبيبتي، راح ابو الزباله، اليوم تنامين رغد، بس اجاب النخاله. خبز يابس طحين خاله طحين، خبز يابس فافون طباخة طحين. هسه يروح والله، بس اليوم تنامين يعني تنامين، فهمتي؟ طحين خالة طحين بغداد، لا تتألمي. سلام ابو المولدات. ايش بيه؟ وهاي فجران دم. طحين خالة طحين، خبز يابس ان خالة. يا اخي، ما يصير هيجي، يقولوا عوائل نايمه، يقولوا مريض نايم. بيعوا بطريقه حضاريه. يعني شلون تريد ابيع شعر بنات؟ اغني لك كاظم الساهر؟ فرشت شعر البنات ونامت وتغطت بالشمس. حتى بالمزيقة ما جاي. شوف خالي، انا ابدل طحين okay، ابدل فافون okay، ابدل طباخات okay، بس ما ابدل طريقتي بالشغل لا، objection يا عمري. شلون تريد اغنيها برايك؟ هذا طحيني احبه كلش، شوية من بزمكي بالطبخ يفرق. شو تريد حجي؟ شو تريد عيني؟ بس قل لي شو تريد. اقول لك قمامه please. لك تدري انا صار بيه؟ لك كان حظي وقع وقعه السوق، لك كان ضغطي صعد صعدة الدولار، لك كان قلبي احترق حرقة الشورجة، لك كان لو الله خالقني رابح صقر ولا هالعيشة، لك رحت للنار اطفيها وانا شاب. قلت للنايم اسم الله. وانا شاب؟ إيه؟ قلت له طحين خاله. لك وين الزبل مالك؟ لك وين الزبل؟ بس كافي عاد صوتكم، الناس نايمين. راعوا الذوق العام شويه. صوتكم صوتكم، لا يصيح بعد. ابو نادر، شنو الموضوع؟ الله يخليك، شنو القصه؟ مو انت صاحب ذوق وانت اللي تراعي الذوق العام وتعلم الناس على هاي السالفه، ليش دا تصيح؟ ليش منفعل؟ يا ابو فادي، يا جاري العزيز، هذول راح يموتوني بس يصيحون. وثاني شيء المدام تريد تنام، واذا ما نامت راح تضربني بال ما يصير، ما يصير ابو نادر، ما يصير تكمل. هذول اللي انت ضايج منهم ذول سيمفونيه حياتنا، دشوفهم. روح يا عمك، روح شوف لي شو راح يعزفوا لك سيمفونيه عظيمه. طحين خاله طحين. شعر بلد، شعر بلد. اجيت اليوم الم من عندكم زباله كرامتي.